السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة زكي للغة الفرنسية مع درس من دروس تاع بكالوريا التعليم العتيق. آخر درس شفناه هو لو ديسكور ديريكت، لو ديسكور ديريكت لو ديسكور انديريكت. شفنا شنو هو لو ديسكور ديريكت، شنو هما الخصائص ديالو، شنو هما المميزات ديال لو ديسكور ديريكت و لو ديسكور انديريكت. غنديرو واحد التذكير. بالنسبه لو ديسكور ديريكت كيكون فيه لي غيومي يعني المزدوجتين، وكيكون عندنا جوج جمل، جمله داخل المزدوجتين وجمله خارج المزدوجتين. كيكون عندنا كذلك لو فيرب انترودكتور. لو فيرب انترودكتور هو داك لو فيرب اللي كيدير الكلام، هو الذي ينتج الكلام، بحال دير، انونسي، ريكلامي الى اخره. بالنسبه لو ديسكور انديريكت هو اننا الا بغينا نحولوا من لو ديسكور ديريكت لو ديسكور انديريكت كنبداو بديك الجمله اللي كاينه خارج المزدوجتين، وكنديروا الشخص اللي كيتكلم، عاد كنديروا لو فيرب انترودكتور، عاد كنحيد المزدوجتين وكنعوضها بكو. داكوغ، كنعوضها بكو، وعاد كنبدا في الجمله اللي كاينه داخل المزدوجتين. بيان، غادي نبداو دابا هنايا مع التتمه ديال الدرس ديال لو ديسكور رابورتي. هنايا لو ديسكور رابورتي عندي دي اللي كتعني ديسكور ديريكت، وعندي دي اي اللي كتعني لو ديسكور انديريكت. بيان، الا عندي جو في ديسكور ديريكت الا عندي فيه جو كيتحول ل او ال على حسب. الا كاين دابا مثال عندك جو سوي مالاد دي احمد، جو سوي مالاد دي احمد، شكون اللي كيتكلم هنا؟ احمد، يعني غادي ندير إلي مالاد. الا كانت جو سوي مالاد دي رشيده ولا ليلى ولا اي واحد غندير ال افيك دو زيل. داكوغ، يعني على حسب الشخص اللي كيتكلم. الا كان المذكر كنديرو إل، الا كان الا بغينا نحولو ديسكور انديريكت الا كان يعني المؤنث كنديرو دو زيل. بيان، الا عندي جو في ديسكور ديريكت كيتحول لإل او ال. عندي مون كيتحول لسون، عندي لو ميان كيتحول لو سيان الى اخره. يعني كاين عده برونون بيرسونيل ولا لي جادجيكتيف بوزيسيف اللي كيتحولوا هنايا. عاوتاني خصكم ترجعوا لي برونون بيرسونيل وترجعوا لي جادجيكتيف بوزيسيف شنو هما. داكوغ، باش غير نتفاهموا على سميتو. هنايا هاد التغيير كيكون سواء عندك لو فيرب انترودكتور او بريزون ولا او باسي، هادو ضروري من التحويل ديالهم. ما كنشوفوش باقي لو فيرب انترودكتور واش او باسي ولا او بريزون. داكوغ، ما كنديروش باقي واش بريزون ولا سميتو. يعني هذا تغيير اجباري سواء كان عندك لو فيرب انترودكتور او بريزون ولا ما عندكش. داكوغ، جو، il ولا elle, mon, son, le mien, le sien الى اخره. ما نقدرش نديرو جميع ديال لي جادجيكتيف بوزيسيف ولا نديرو جميع ديال لي برونون بيرسونيل. داكوغ، هذا بالنسبه لا ترانسفورماسيون ضروريه، يعني هذه كاينه. داكوغ، ولكن الى عندك لو فيرب انترودكتور او باسي، لو فيرب انترودكتور او باسي. شنو لو فيرب انترودكتور؟ هو هذاك لو فيرب اللي فيه الكلام، دير، انونسي، ريكلامي، استيمي الى اخره. داكوغ، الى عندك لو فيرب او باسي ها هما التغييرات ديالو. ما عندكش لو فيرب او باسي يعني عندك او بريزون ها هما التغييرات ديالو. داكوغ، هادو سواء عندك باسي ولا بريزون في الفوق، هذه ضروري من التغيير. سواء عندك بريزون ولا باسي، هذا تغيير اجباري. ما كنشوفوش باقي لو فيرب واش انترودكتور ولا لو فيرب انترودكتور واش باسي ولا بريزون، هادو ضروري خصنا سميتو. ولكن هادو بوحدهم اللي كاينين عامه. هذا الا جاب الله عندك لو فيرب انترودكتور و باسي، هذا سواء كان باسي ولا بريزون. لو فيرب انترودكتور سواء كان باسي ولا بريزون، هذا الا كان لو فيرب انترودكتور و باسي. شفنا لي طون، شفناهم بحال باغ اكزومبل لو بريزون كيتحول لامبارفي. الا عندك ديسكور ديريكت فيه لو بريزون، اتونسيون ردوا البال، لو فيرب انترودكتور او باسي، لو فيرب انترودكتور او باسي. الا عندك لو فيرب انترودكتور او باسي ديسكور ديريكت فيه بريزون خصك تحولو لامبارفي، ديسكور ديريكت فيه فيتور خصك تحولو لو كونديسيونيل بريزون. داكوغ، الا عندك باسي كومبوزي في ديسكور ديريكت خصك تحولو لو بليس كو بارفي.
ان شاء الله غادي ندير واحد الحصه خاصه ديال هادو بريزون فيوتور باسي كومبوزي امبارفي كونديسيوني بليس كو بارفي. الا كنتم متفقين كتبوها لي في لي كومونتير واش متفقين معايا انني ندير واحد الحصه خاصه ديال هاد 6 ديال لي طون تعرفوهم وتعرفوا واش كيفاش تصرفوا. حيت الا جا تعطى لك لو ديسكور ديريكت وعندك باسي كومبوزي في ديسكور ديريكت وما صرفتيش بليس كو بارفي راه كتمشي نقطه كامله. ما تقولش انك راه عارف انك بديتي بهذيك الجمله اللي كاينه خارج مزدوجتين كتعرفش لو فيرب انتروديكتور والباسي كومبوزي ولكن الا ما صرفتيش راه خطا. دابا غير الا جاب الله متفقين معايا كتبوا لي في لي كومونتير اسفل الفيديو واش متفقين اننا ندير الدرس ديال بريزون حيت هذا الدرس ما كاينش. هذا الدرس راه ما كاينش بريزون فيوتور باسي كومبوزي امبارفي كونديسيونيل بليس كو بارفي. غندير واحد الدرس شامل يكون فيه هاد 6 ديال لي طون. الا كنتم متفقين كتبوا لي في لي كومونتير اسفل الفيديو. بيان غادي نعاود. الا عندك ديسكور ديريكت فيه بريزون خصك تحولو لامبارفي. عندك ديسكور ديريكت فيه فيوتور خصك تحولو لو كونديسيونيل بريزون. ديسكور ديريكت باسي كومبوزي خصك الا حولتي ديسكور انديريكت خصك تحولو لو بليس كو بارفي. داكوغ بيان. الا عندك هادو بالنسبه لي طون هادو بالنسبه لي زانديكاتور دو طون. لي زانديكاتور دو طون هما هادو. لي زانديكاتور دو طون هما هادو. الا عندك ديسكور ديريكت فيه ليكسبرسيون مانتونون خصك تحولو لالور. في ديسكور انديريكت كتحيد داك مانتونون كامله وكدير في بلاصتها الور. داكوغ. الا عندك في ديسكور ديريكت مانتونون خصك تحولو لالور. مابقاش تكتب مانتونون لا غتحولها لديسكور انديريكت. الا عندك اون سو مومون في ديسكور ديريكت خصها تحول ا سو مومون لا. يعني اون سو مومون ا سو مومون لا. مانتونون كنحولوها لالور في ديسكور انديريكت. الا عندك في ديسكور ديريكت اون سو مومون غنحولوها في ديسكور انديريكت ا سو مومون لا. الا عندك في ديسكور ديريكت اوجوردي كنحولو لسو جور لا. الا عندك في ديسكور ديريكت ايير كنحولها لا في. غنعاود. الا عندك في ديسكور ديريكت مانتونون كتحول الور. عندك اون سو مومون في ديسكور ديريكت كنحولوها في ديسكور انديريكت ا سو مومون لا. عندك اوجوردي في ديسكور ديريكت كنحولوها لسو جور لا. الا عندك في ديسكور ديريكت ايير كنحولوها لا في ديسكور انديريكت. داكوغ. هادو لي زانديكاتور دو طون. لي زانديكاتور دو ليو ديال المكان حتى هما كيتحولوا. هنايا عندنا لو طون présent l'imparfait futur conditionnel présent passé composé plus que parfait. هنايا عندنا لي طون فيربو. هادو لو طون لي طون فيربو باش نحدد بالضبط سو سون لي طون. ولكن هنايا عندنا لي طون فيربو. لي طون فيربو présent imparfait futur conditionnel présent passé composé plus que parfait. Il y a un présent في discours direct imparfait, un futur في discours direct conditionnel présent في discours indirect. Passé composé في discours direct عندك le plus que parfait في le discours indirect. Les indicateurs du temps maintenant في discours direct كيتحول discours indirect alors. عندك en ce moment là في discours direct كيتحول à ce moment là. عندك aujourd'hui في discours direct كيتحول ce jour là في discours indirect. hier في discours direct كيتحول la veille. راه هادو خصكم باش تحفظوهم. راه ميمكنش تعرفهم غير هكاك خصك تحفظو. بالنسبه لي زانديكاتور دو ليو الا عندك ايسي في ديسكور ديريكت كنحولوها لا. عندك سيت اندروا سي كنحولوها لسيت اندروا لا. رد البال اي اكسبريسيون فيه في الاخر سي خصك تكتبها ودير في الاخر ديالها لا. بحال هادي في ديسكور ديريكت سيت اندروا سي سيت اندروا سي. في ديسكور انديريكت كتحول سيت اندروا لا. يعني فيما عندك شي اكسبريسيون فيها سي في الاخر هذه قاعده عامه. الا عندك سيت اندروا سي خصك تحولها سيت اندروا لا. عندك ici là cet endroit-ci cet endroit là dans cette région là etc. d'accord. يعني هادشي اللي عندنا في لو ديسكور ديريكت. الا عندك لو فيرب انتروديكتور او باسي هادو هما التغييرات اللي عندنا. داكوغ. هنايا التغييرات بلا ما يكون لو فيرب انتروديكتور او باسي. يعني الا عندك حتى لو بريزون ولا لو باسي كيتحول. هنا غير خاص ديال لو باسي لتحت هو خاص ديال لو باسي. هنايا راه سواء عندك باسي ولا بريزون في لو فيرب انتروديكتور ما كاينش اشكال. داكوغ. يعني غنعاود ديسكور ديريكت ديسكور انديريكت. بريزون كيتحول لامبارفي فيتور كونديسيونيل بريزون باسي كومبوزي بليس كو بارفي. هادو بالنسبه لي طون فيربو.
les indicateurs du temps maintenant, alors, en ce moment, à ce moment-là, aujourd'hui, ce jour-là, hier, la veille. Les indicateurs de lieu, ici, là, cet endroit-ci, cet endroit-là, dans cette région-là, etc. كنتمنى نقدر لكم على احسن وجه. ما تنساوش الاقتراحات ديالكم يعني غتكتبوهم في التعليق. ما تنساوش تشتركوا في القناه وتفعلوا خاصيه الجرس باش يوصلكم كل جديد. كذلك الى عجبكم الفيديو غديروا لايك. اشتركوا في القناه وبارطاجوه مع الاصدقاء ديالكم. كنتمنى لكم التوفيق والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.